السلام عليكم خواتاتي، كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله. اليوم طلقونا، قالونا حتى 11 تدخلوا للدار. ايا خرجنا ندورو شوية في وهران. هنا دروك رانا في front de mer، هذا مسرح هواء الطلق، مسرح شقرون حسني. هذا من lycée Pasteur. هذا هنا ال port تاع وهران، هذا ال port هنا تاع السلعة. الدنيا ضيقت وخرجت كاع تشم الهواء. نضرب حنايا رانا في front de mer، رانا هنا وصلنا، رانا عند اوتيل الهدف طالعين. هذا اوتيل الهدف جاي في front de mer تاع commissariat. هذه الطريق التحتانيه تدي لل port. كانوا يعاودوا غادي يجي ضربوا خلال ما ياكل لا لحم لا والو. لا بغيت نفوت. ما على بالكش. ديت deuxième partie حبسها وزيد deuxième partie من اللطف. هنايا هادي مازالها حالة la coupole شايله ديريا la coupole والله ما على بالي. هادي ثاني خضرشين عليها بيتزا. هنا دروك رانا حدا la coupole pizzeria. هادي بيتزاريا تبيع هنا. voilà هذا ال port تاع وهران، رانا حدا البيتزاريا تاع la coupole هاي في ظهرنا. سالينا لا واه سالينا. اي سنطرة هذه بيتزاريا تبيع على الجمر. خضرا خالتي شرات من عندها. اي ثاني نروحو عند بلعت كانت هنا. شوف هذا ريدويس. كبير. هي البيتزا تاكلها شريناها ب60 غالية زعما. غالية. هي ايش كي زعما هو مطيبها بالبونجة وحطها فوق النجمة دات الريحة تاع الجمر. دايت لينا morceau. صح. هذه consulat تاع المغرب، لا قنصلية عامة المملكة المغربية. هذه هي. طيب هذه هي فروندما، ما باقيناش بزاف نوصلو lycée لطفي. هذه جولة صغيرة في شوارع وهران النهار الأول اللي طلقوا الحجر ردوها على 11. الناس كاع خرجت، الناس كاع خرجت الدور شوية. شحال نكره دقيقة تشوف. قال ماما شاله تاع البابا. درك رانا طالعين، حنا درك رانا عند la direction تاع الجيزي. ورا direction فيها مو هذاك الخيمة. صح ما نشوفوها. يطلع حنا نشوفوها. كي نقطع عندك مشان. السردينة خسرت؟ لا ما خسرت والو، مشينا غير شوية. مشينا غير شوية. والله نشم ريحتها بعدها بالخف. والله. اي فاتهم طلعت. صحيح. Ça déjà نقولوا طاكسي. واه بصح وين راه؟ هذه هي وهران الباهية. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، فيديو خفيف ظريف. اللي ما خرجش نقول لكم صاي الحجر نطلق راه حتى 11 تاع الليل. هاي لا تحويسه صغيرة في وهران. رانا دروك عند lycée لطفي. هنا lycée لطفي، هذا rond-point زبانه منا. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. لا عجبكم الفيديو ما عليكم غير ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، ديروا لي commentaire، وسلام.